وهذا ال message بغيت نصيفطو لهاد الناس اللي دايرين مظاهرات على واحد العميد من اللي جا يعطي واحد الجائزة لواحد البنت ولا الاستاذة ولا غنسميها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي أينما كنتم داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، كنقول لكم ديوها فروسكم. عاش محمد السادس وعاش المغاربة من طنجة حتى للقويرة. وهذا ال message بغيت نصيفطو لهاد الناس اللي دايرين مظاهرات على واحد العميد من اللي جا يعطي واحد الجائزة لواحد البنت ولا الأستاذة ولا غنسميها، وداير ليها ما عرفت الشد ديال فلسطين، وبداو ناضوا عليه الناس ديال المغرب كاملين كينتقدوه، راه صهيوني، راه لا احسن رجل هذاك، هذا راه بلاد المغرب، خص دير رايه المغرب حتى يحيد ليها ال drapeau ديال المغرب، هذيك الساعة نوضوا تهجموا عليه. دابا راه ما داير والو، راه من حقه، راه هذا المغرب اصاحبي. واش بغيتو ديروا لينا في المغرب فلسطين؟ الا بغيتو تضامنوا معنا خوتكم هما في الحوز في تارودانت وفي شيشاوة، الناس اللي ضربهم الزلزال كاع ما هضرتوا عليهم، ما استفدوا، ما عندهم والو، هما دابا في الحرارة في الشمس في القياطن. تضامنوا مع المغاربة على الزيادات، تضامنوا على شي حاجة ديال المغرب كتسمى مغربية. علاش فيكم النفاق؟ علاش كتركبوا على الامواج؟ علاش كتركبوا على الامواج؟ كاع ما قدرتوا تهضروا على هذاك الشيء اللي ديالكم، وتهضروا على ديوركم، وتهضروا على المغرب ديالكم، وتهضروا على الحقوق ديالكم، وتهضروا على السبيطارات ديالكم، وتهضروا على الاساتذة ديالكم، وتهضر. علاش فيكم النفاق؟ علاش بغيتوا تردوا المغرب فلسطين؟ فلسطين راه ديال العالم. الا بغيتوا تضامنوا مع فلسطين ديروا البيزات ومشيو عندهم وتضامنوا معاهم ومشيو جاهدوا في سبيل الله، وخليو المغرب موقر صاحبي. حنا راه فلسطين خوتنا بدمنا وعرقنا، اسرائيل خوتنا حتى هما بدمنا وعرقنا. يلا اراد من اراد كره من كره، حتى اسرائيل راه خوتنا وبزاف عليكم اسرائيل. يلا وفلسطين خوتنا، الا بغيتوا تضامنوا مع اسرائيل فلسطين مشيو لعندهم، ما ديروش الفتنة في المغرب. خليو المغرب راه عنده المشاكل ديالو وعنده الشعب ديالو وعنده المسؤولين ديالو وعنده الناس ديالو. علاش كتركبوا على الموجه؟ علاش كديروا الفتنة؟ علاش يا صاحبي؟ اش داير هذاك العميد؟ داير هكا ما بغاش. واش حتى هذيك ما لقاتش امتى غدير هذاك الشد الا في هذيك الدقيقة اللي غتشد فيها الجائزة؟ علاش ما تمشيش دير شي فيديو ولا دير شي حاجة في الاعلام وتهضر على فلسطين؟ راه من حقه صاحبي، راه هذيك ماشي فلسطينية مغربية، الا بغات فلسطين تمشي عند فلسطين. علاش كتحكوا علينا صاحبي؟ وما عندنا التال، ما حنا في الجبال، ما عندنا لا réseau، ما ساكنين، ما عندنا حتى حاجة. تشوف البشرية في الجبال ديال الامازيغ ما عمركم هضرتوا عليهم، ما عمركم خرجتوا تضامنوا مع خوتكم. ولا حنا كتحسبونا يهود؟ هذوك كتحسبوهم خوتكم، حنا كتحسبونا امازيغ يهود، ما عندنا حتى حاجة. كتشوفوا العيالات ديالنا في الجبل في هذه الحرارة، ما كاين لا الماء، ما السبيطار، ما عندنا الدواء، ما خدامين، ما ردامين، وصابرين وحامدين الله وشاكرينه، وكنقولوا عاش محمد السادس. يلا ما عمرنا شفنا شي واحد يخرج للشارع يتضامن معنا. دابا كلشي خارج المنافقين على عميد الكلية. عميد الكلية انسان طيب، رجل مسكين كيشوف بالعقل. انتم راه كتشوفوا ما عرفت باش غنحسبوكم، واش البشر ولا البهايم ولا تشوفوا غير اللقطة صاحبي. بعدك علاش حقارة؟ مالكم اصاحبي حقارة؟ مالكم؟ علاش فيكم الحقره؟ كتحضروا خوتكم. كاينين شي ناس كيضربوا الامواج غير كيديروا لكم هكا كيخرجوكم. كاين بنادم مسوق كاع ما عنده فين يسكن، ما واكل ما شرب. فلسطينيين قدوا على روسهم، فلسطينيين راه خرجوا البلدان، راه عايشين بخير وعلى خير، وعايشين في فلسطين احسن منا. اجي تشوف الجبال شنو صاري فيهم، اجي تشوف خوتكم في الجبال اللي ضربهم الزلزال، اجي تشوف خوتكم غير في البوادي وفي العالم القروي، تشوف الناس فين عايشه وتشوف الديور وتشوف الحالات تبكي الدم. احسن فلسطين راه بغاو الحرب، راه فلسطين عندهم الحرب، هما اللي باغيين هذاك الشيء، ينتحروا راه دولتهم هذيك. الا بغاو الناس يتضامنوا معاهم يتضامنوا معاهم، يمشيو لعندهم، ماشي نتوما صاحبي المغرب صافي بغيتو ترجعوا فلسطين بالزز صاحبي. راه تضامنا معاهم الحمد لله بالملك ديالنا كيعطيهم كيساهم معاهم كيوقف معاهم، ماشي حنا غنهزو الشعب نبداو نقولوا فلسطين وتدابزوا مع اسرائيل وتدابزوا مع، حنا ما عندنا حتى علاقة مع شي دولة. اسرائيل خوتنا، فلسطين خوتنا، السعودية خوتنا، قطر خوتنا، فرنسا خوتنا، اي انسان خوتنا. المغرب ديال التعايش والتسامح، ما عندنا حتى علاقة مع شي واحد صاحبي. عندنا علاقة مع ارضنا، الصحراء مغربية وطنجه من الشمال الى الصحراء المغرب، حتى يدخل لنا شي واحد الارض ديالنا هذيك الساعة غنهضروا. نتوما فيكم النفاق، راه الا بيتو فلسطين مشيو لعندهم، اللي بغى يتضامن ماشي في الشارع ديال برشيد وفي مراكش. شوف. ديروا الوقفه، ديروهم على هنا. حنا اللي شحال هادي 10 شهور هادي وحنا في الزنقه، ما عندنا والو. وفهمونا، الله يرحم لكم الوالدين، فهمونا، ما ديروش الفتنة في البلاد، خليونا عايشين وسالمين، الله يرحم لكم الوالدين.